نور. أولا، ما هو التعليم الثانوي الفصلي؟ ونظام التعليم الثانوي يعتمد على التعليم الفصلي، أي المستويات الدراسية. يهيئ المتعلم للحياة والعمل والتعلم الأكاديمي، ويتكون من 6 فصول دراسية تدرس في 3 سنوات. تتضمن الإعداد العام الموحد في الفصلين، أي المستويين الدراسيين الأول والثاني، يعني بمعنى الصف الأول الثانوي عامة هو فصل الإعداد الموحد. يختار المتعلم بعدها ما بين المسارات التشعيبية التخصصية ليدرس 4 مستويات دراسية. ومن بين المسارات التي يختارها الطالب في نهاية العام الدراسي الأول هو المسار العلمي والمسار الأدبي والمسار الإداري. القواعد العامة: تتكون المرحلة الثانوية من 3 أعوام دراسية، ويتكون العام الدراسي من فصلين دراسيين، وهو ما يسمى مستوى دراسي، بحد أدنى 6 مستويات في المرحلة الثانوية. يتكون كل مستوى من 18 أسبوعا، بما فيها أسابيع الاختبارات، ويمكن تعديلها وفق ما تحدده الجهات المختصة. السنة الدراسية الأولى تنقسم إلى مستويين: المستوى الأول والمستوى الثاني. السنة الدراسية الثانية المستوى الثالث والمستوى الرابع. السنة الدراسية الثالثة المستوى الخامس والمستوى السادس. يدرس الطالب في كل مستوى عددا من المواد، أي المقررات الدراسية، وفق خطة دراسية محددة. يعد كل مستوى دراسي مستقلا عن باقي المستويات الدراسية. خصص لكل مادة دراسية في كل مستوى دراسي 100 درجة موزعة وفق التالي: الطالب المنتظم أعمال السنة وأعمال المستوى 50 درجة، اختبار نهاية المستوى 50 درجة. الطالب المنتسب أعمال المستوى ليس له درجات، أي ليس له أعمال مستوى أو تقويم مستمر بمعنى أصح، فقط له 100 درجة في اختبار نهاية المستوى. تكون النهاية الصغرى لجميع المواد الدراسية 50 درجة، سواء كان الطالب منتظما أو منتسبا. يعد الطالب ناجحا في المادة الدراسية إذا حصل على درجة النهاية الصغرى للمادة، شريطة حصوله على نسبة 20% على الأقل من درجة الاختبار التحريري النهائي للمادة، أي لا بد من حضور الطالب الاختبار التحريري للمادة. يعد الطالب ناجحا في المستوى الدراسي إذا حصل على درجة النهاية الصغرى على الأقل في جميع المواد الدراسية، شريطة حصوله على نسبة 20% من درجة الاختبار التحريري أو الاختبار النهائي لكل مادة دراسية. تكون الاختبارات النهائية للمواد الدراسية وفق التسلسل التالي: اختبار الدور الأول نهاية كل مستوى، اختبار الدور الثاني بعد أسبوع من نهاية اختبار الدور الأول، اختبار المواد المحمولة بداية كل عام دراسي لجميع المستويات، بمعنى أن الطالب إذا رسب في بعض المواد يحملها معه ولا يرسب العام، ولكن في بداية العام الدراسي الثاني في أول أسبوعين يختبر المواد المحمولة، يعني مثل نظام الجامعات. يؤدي الطالب اختبار الدور الأول في نهاية كل مستوى دراسي من المستوى الأول إلى المستوى السادس، ويؤدي الطالب اختبار الدور الثاني للمستويات الدراسية الأول والثالث والخامس خلال الأسبوعين الأولين من المستويات التي تلي كل منهما، يعني في الأسبوعين الأولين من المستوى الثاني بالنسبة اللي راسب في الدور الأول في المستوى الأول، في الأسبوع الرابع إذا كان
راتب مواد في المستوى الثالث. الأسبوع السادس إذا كان راتب مواد في الأسبوع الخامس، في المستوى الخامس عفوا. يؤدي الطالب اختبار الدور الثاني للمستويات الدراسية الثاني والرابع والسادس بعد أسبوع من اختبارات الدور الأول لكل منهما، وخلال مدة لا تتجاوز الأسبوعين. يؤدي الطالب اختبار المواد المحمولة خلال الأسبوعين الأولين من بداية العام الدراسي الجديد. المواد المحمولة من المستويين الدراسيين الأول والثاني أو الثالث والرابع أو الخامس والسادس والمترابطة مع بعضها، مثل الرياضيات 1 ورياضيات 2. في كل عام دراسة يكون فيه المستوى الأول في رياضيات 1 والمستوى الثاني في رياضيات 2. إنجليزي 1 وإنجليزي 2 يتم تقديم اختبارهما ضمن جدول اختبارات المواد المحمولة في وقت واحد، فترة اختبار واحدة، مع استقلالية كل مادة في أسئلة الاختبار والدرجات وعند الرصد وفي أحكام النجاح والتعثر. ينتقل الطالب المنتظم إلى المستوى الدراسي التالي بعد دراسته للمواد الدراسية المخصصة له في المستوى الدراسي السابق، ويعامل الطالب المنقطع عن مستوى دراسي واحد كطالب منتسب، ويحق له إكمال دراسته وفق ضوابط القبول والانتساب. يؤدي الطالب اختبار الدور الثاني في إحدى الحالات التالية. الحالة الأولى: إذا لم يحصل الطالب في اختبار الدور الأول على 20% من درجة الاختبار النهائي. الحالة الثانية: إذا لم يحصل الطالب في اختبار الدور الأول على درجة النهاية الصغرى للمادة الدراسية. الحالة الثالثة: إذا تغيب عن اختبار الدور الأول. يحتسب المعدل العام التراكمي لجميع المستويات في المرحلة الثانوية على النحو التالي. المستوى الأول والثاني اللي هو الصف الأول الثانوي تحتسب له نسبة 25% من مجموع درجاته تضاف للمعدل التراكمي للطالب. المستوى الثالث والرابع اللي هو ما يسمى الصف الثاني الثانوي تحتسب له نسبة 35% تضاف إلى المعدل التراكمي للطالب. المستوى الخامس والسادس أي الصف الثالث الثانوي تحتسب له نسبة 40% تضاف إلى معدل التراكمي للسنوات السابقة. يقدم لكل طالب تقريرا لكل مستوى من المستويات الدراسية يتضمن نتيجة الطالب موضحا في نتائج جميع المواد الدراسية. وفي نهاية المرحلة الثانوية يسلم الطالب الناجح في جميع المواد الدراسية سجلا أكاديميا يشمل نتائجه في جميع المستويات بالإضافة إلى وثيقة التخرج، وما قبل ذلك فيعطى إشعارات أي تقارير بمواده الدراسية التي درسها فقط. يمنح الطالب
للطالب درجة السلوك عن كل مستوى دراسي من 100 درجة. يكتفي بدرجة الحضور 5 درجات المخصصة لكل مادة دراسية عن درجة المواظبة 100 درجة. تفصيل توزيع الدرجات: توزع الدرجة الإجمالية للمادة الدراسية في المستوى الدراسي الواحد على النحو التالي: أعمال السنة أي مجال التقويم، الحضور والمشاركة والنشاطات الصفية، الواجبات والمهام المنزلية، المشروعات والبحوث، ملف الأعمال والإنجاز 30 درجة. اختبار الفترتين خلال المستوى الدراسي 20 درجة. الاختبار النهائي أو اختبار نهاية المستوى الدراسي 50 درجة. المجموع 100 درجة. المواد الدراسية ذات المتطلبات الدراسية السابقة لا يلتحق الطالب فيها ما لم يدرس المادة السابقة لها. تقتصر قائمة المتطلبات الدراسية السابقة على المواد العلمية التي لا يمكن للطالب فهمها ما لم يدرس المتطلبات السابقة لها. تعرف المتطلبات السابقة بناء على ما تتضمنه النسخة المعتمدة من الخطة الدراسية للنظام الفصلي للتعليم الثانوي. يطبق الفصل الصيفي على الطلاب المتعثرين فقط في مدارس معينة سواء كانت حكومية أو أهلية وفق ضوابط تحدد من قبل الجهة ذات العلاقة في الوزارة. الطلاب الذين تبقى لديهم 50% فأكثر من مجموع مواد المستويين الدراسيين لنفس العام الدراسي لم يجتازوها بعد أداء اختبارات المواد المحمولة، فتشكل لهم لجنة من مدير المدرسة والمرشد الطلابي واثنين من المعلمين ممن درسوا الطلاب في المواد التي تم فيها التعثر، ويتم دراسة وضعهم واتخاذ توصيات بشأنهم ترفع لمكتب التربية والتعليم وفق الترتيب التالي: عند تبين عدم استعدادهم أكاديميا فيوصى بنقلهم إلى أنظمة تعليمية تتناسب مع استعداداتهم مثل الدراسة المهنية أو الأكاديميات التعليمية. عند تبين استعدادهم الأكاديمي فيتم إعادة تسجيلهم في النظام ابتداء من المستويين الدراسيين الذين نتجت منهما المواد المحمولة عدا مواد المستويين الخامس والسادس. الطالب الذي درس جميع المستويات الستة للمرحلة الثانوية وتبقى لديه مواد محمولة من استنفاذه لجميع الفرص المتاحة له لمعالجة التعثر، فإنه يختبر كطالب منتسب يحضر الاختبارات في نفس موعد اختبار الدور الثاني واختبار المواد المحمولة. الطالب الذي درس المستويات الستة للمرحلة الثانوية وتعثر في مادة أو مادتين من المستويين الخامس والسادس يسمح له بإعادة الاختبار في هذين المقررين في مدة لا تتجاوز شهر من ظهور النتيجة. تغلق درجات الفترة الأولى في نهاية الأسبوع السابع والفترة الثانية في نهاية الأسبوع الرابع عشر من أسابيع الدراسة في كل مستوى دراسي. يشعر ولي أمر الطالب كتابيا أو إلكترونيا بالمستوى الدراسي لأعمال المستوى دوريا بما لا يقل عن مرتين خلال المستوى الدراسي. يحق لطلاب النظام الفصلي للتعليم الثانوي الانتقال إلى نظام المقررات والأنظمة الأخرى للتعليم الثانوي والعكس وفق الضوابط المنظمة لذلك. تضع الجهات المختصة الضوابط اللازمة
لانتقال الطلاب من النظام الفصلي إلى المعاهد العلمية ومدارس تحفيظ القرآن الكريم ونحوها وبرامج التدريب المهني والتقني الموازية، وبالعكس تنطبق لائحة التقويم في النظام الفصلي للتعليم الثانوي على طلاب التربية الخاصة المدمجين مع طلاب التعليم العام وطلاب المدارس الليلية وتعليم الكبار التابعة للوزارة. يجوز تسريع الطالب الذي يبدي تفوقا غير عادي وفق ضوابط تضعها الجهة المختصة ذات العلاقة في وزارة التربية والتعليم. الطالب المعيد في الصف الأول الثانوي من النظام السنوي الحالي يلتحق بالنظام الفصلي من بداية العام الجديد ويعامل معاملة الطالب المستجد. الطالب المعيد في الصف الثاني أو الثالث الثانوي من النظام السنوي الحالي بعد بدء تطبيق النظام الفصلي على الفصول الموازية لها تتم معادلة مواده الدراسية التي نجح فيها. تضع الجهة المختصة القواعد اللازمة لمعالجة حالات الطلاب الذين لم يرد بشأنهم تفاصيل خاصة في هذه اللائحة. خصائص التقويم في النظام الفصلي: عدم إعادة دراسة السنة الدراسية والمستوى الدراسي، يعني الطالب ما يرسب، إذا رسب في مادة أو مادتين أو أكثر فيحمل المواد وتسمى بالمواد المحمولة يختبرها في بداية العام الدراسي الجديد. إتاحة العديد من فرص الاختبار والدراسة أمام الطالب المتعثر. استقلالية كل مستوى دراسي بذاته. تطبيق أسلوب المواد الدراسية المحمولة مثل الجامعات. تطبيق المعدل التراكمي من بداية الدراسة في المرحلة الثانوية، يعني من بداية الصف الأول الثانوي يبدأ الطالب في تحصيل المعدل التراكمي له على مدار 3 سنوات. إلغاء نظام التجاوز. اشتراط دراسة المتطلبات السابقة لبدء دراسة المواد المعتمدة عليها. إتاحة فرصة الانتساب الكلي ولا يتاح الانتساب الجزئي. النجاح في جميع المواد الدراسية شرط للحصول على شهادة الثانوية العامة. مواد الإعداد العام المقررة في الصف الأول الثانوي، المستوى الأول والمستوى الثاني. عندنا القرآن الكريم، الفقه، التوحيد، اللغة العربية، الدراسات الاجتماعية، الأحياء، الكيمياء، الفيزياء. الرياضيات، مهارات البحث ومصادر المعلومات. اللغة الإنجليزية، الحاسب وتقنية المعلومات. التربية البدنية للبنين، التربية الأسرية للبنات، المهارات التطبيقية. المستوى الثاني بيختلف في مواد العلوم الشرعية. بدل الفصل المستوى الأول كان عندنا فقه وتوحيد وقرآن كريم، المستوى الثاني هيكون عندنا قرآن كريم وتفسير وحديث. مقارنة بين الفصلين الدراسيين الأول والثاني في النظام السنوي والنظام الفصلي. مواد العلوم الشرعية كان عندنا قرآن كريم، تفسير، حديث، توحيد، فقه. أصبح الطالب يدرس في المستوى الأول قرآن كريم، فقه، توحيد، وفي المستوى الثاني قرآن كريم، تفسير، حديث. اللغة العربية كان الطالب يدرس النحو والأدب والبلاغة والمطالعة والإنشاء. أصبح أدمجت هذه المواد في كتاب واحد ويسمى اللغة العربية 1 واللغة العربية 2، يدرسها في المستوى الأول وفي المستوى الثاني. العلوم الاجتماعية مثل التاريخ والجغرافيا والتربية الوطنية أدمجت في كتاب الدراسات الاجتماعية والوطنية. العلوم الطبيعية، الفيزياء والكيمياء والأحياء كما هي، الرياضيات، الإنجليزي كما هو. الحاسب وتقنية المعلومات أصبحت مهارات الحاسب وتقنية المعلومات. المكتبة والبحث أصبحت مهارات البحث ومصادر المعلومات. التربية البدنية للبنين أصبحت التربية البدنية والصحية.
التربية الفنية والنسوية أصبحت التربية الأسرية والصحية للبنات فقط. النشاط أصبح المهارات التطبيقية. كيف أدخل الدرجات على برنامج نور؟ من خلال الصفحة الرئيسية لبرنامج نور أضغط على القائمة اليمنى وأختار الاختبارات. تظهر لي هذه القائمة اللي على اليسار، أختار منها النظام الفصلي ثم أضغط عليها. تظهر لي على اليسار هذه القائمة، أختار درجات النظام الفصلي. النظام الفصلي مطبق هذا العام 1435 1436 على الصف الأول الثانوي فقط، ولذلك يظهر عندي تلقائيا الصف الأول الثانوي، المستوى الأول اللي هو الفترة الأولى، القسم الثانوي، النظام الدراسي انتظام. اختار الفصل المراد إدخال درجاته وهو فصل أولى أول مثلا، ثم على اليسار اختار المادة. عندي أول مادة القرآن الكريم، اختار فترة الإدخال وهي الفترة الأولى وهي أول 7 أسابيع من المستوى. ألاحظ أن مادة القرآن الكريم فيها 5 اختبارات: الحضور، صحة القراءة، الحفظ، تطبيق التجويد والترتيل. نختار أولا الحضور ثم أضغط على ابحث. تظهر لي قائمة الطلاب والدرجة وهي من 5 درجات، ثم أدخل الدرجات وبعدها في أسفل القائمة أختار حفظ لكي يحفظ لي الدرجات، ثم أختار الاختبار اللي بعده واللي بعده إلى أن ينتهي من إدخال الدرجات كلها. عندي كشف متابعة لمادة القرآن الكريم. كشف متابعة مادة القرآن الكريم مختلف عن كشوف المواد العلمية والمواد الشرعية الأخرى، وكذلك مادة التربية البدنية. القرآن الكريم ألاحظ أنه ليس في اختبار نهاية فترة، بل هو كله تقويم مستمر. الحضور من 5 درجات، صحة القراءة 45 درجة، الترتيل 10 درجات، تطبيق التجويد 15 درجة، ملف الحفظ 25 درجة. ولا بد من كل معلم أن يكون معه كشف متابعة الطلاب مثل هذا الكشف تماما. كشف متابعة الطلاب لمادة التربية البدنية نفس الشيء، ليس لها اختبار نهاية فترة ولكنها تقويم مستمر على مدار المستوى. الحضور من 5 درجات، تحقيق الاتجاهات والقيم الصحية 10 درجات، اللياقة الصحية والبدنية 25 درجة، الخبرات المعرفية واختبارات قصيرة 10 درجات، المهارات البدنية والحركية من 50 درجة، ومجموع الدرجات 100 درجة. شكرا لطيب متابعتكم، مع خالص الدعاء للجميع بالتوفيق. أخوكم مجدي شعلان من ثانوية النبلاء الأهلية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.